ناس كتير بتبقى لسه مغيره زيت العربيه وبعدها على طول بيظهر لها رساله بتاعه تغيير الزيت. ما انا لسه مغير زيت، هو ليه الرساله بتظهر لي دلوقتي؟ اولا هي العربيه مش هتعرف من نفسها ان انت غيرت لها الزيت، دي رساله هي بتطلعها لك زي منبه كده كل 10000 كيلو تفكرك بتغيير الزيت. فانت كل مره هتغير فيها الزيت لازم تعمل ريسيت للرساله دي. ولو انت عربيتك تبع مجموعه في دبليو سواء فولكس او اودي او سيات او سكودا او حتى كوبرا، تعال اقول لك نعمل ريسيت للرساله دي ازاي. اولا من الزرار بتاع الطاره هنروح على الدرايفنج داتا اللي هي دي، وهنقف على الرينج. الرينج ده اللي هو العربيه بتقول لك البنزين اللي فيها ده هيمشيها كام كيلو. هندوس اوكي عليه، وبعد كده نيجي على زرار الاوكي ونفضل دايسين لمدة 5 ثواني. واول ما نسيب هتظهر لنا الرسالة دي. هنيجي منها بقى ونعمل ريسيت للاويل سيرفيس او ريسيت للانسبكشن. الانسبكشن دي بتبقى كل 30000 كيلو، ودي اللي المفروض العربية بتتفحص فيها فحص شامل. ولو انت بقى عربيتك مختلفة قول لنا الرسالة دي عندك بتعمل لها ريسيت ازاي.